Okay guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ثاني يوم العيد جينا على المول انا ومحمود ونوار. Yes. بس نوار ال outfit تبعه الصراحة نار، والله نار نار شيء نار. غير، شيء غير. والله شيء غير. وال outfit تبع محمود نار. اشوف outfit ك، ما شاء الله. وانت نوار والله كثير حلوين، ما شاء الله عليكم. الله يعني يخليك. المهم الله يرزقكم. المهم شو كنت عم احكي لكم؟ انه في عندي مناسبة بكرة حلوة، so اجيت اشتري هدية من هون من المول، ومنه بعمل شوية shopping بسيفورا. اها، لا مش مش حدخل. مش متفقين. مش داخل والله. شو بكم شو بكم؟ ليه هيك عم تسووا؟ ليه؟ شو فيها سيفورا؟ امبارح خلصت. انت عم تستفزين. لا لك ولا سيفورا، لك والله ابن حلال، عن جد جد ابن حلال. إيه هالسيفورا والله. لك بوجهي طلع. ايه والله. ابن حلال سيفورا. المهم فجاي اشتري هدية من هون ونتفتل شوي انا ونوار ومحمود وناكل شيء وهيك نتسلى. Okay، اشترينا اغراض وهدايا وهلا حان وقت الاكل. يا جماعة بتعرف شغلة انه عيد ميلاد مريم خريف. لك عيد ميلاد كل الناس هلا، موسم الاعياد الميلاد هلا. عيد ميلاد مريم خريف. انا عندي اسمين، حجيب هدية لمريم وبكره لرفيقي وبعده لرفيقي. لا وفي بدي يصور، بدي يصور. يلا تعال يلا يلا. اكيد بدنا ناكل، رح ناكل اكل. انا المفروض اعمل من اسبوع diet، من اسبوع انت ما المفروض حكيتي لي اعمل انه diet. بدنا ناكل، عم شوف السناب رحت اكلت وكل شيء. والله عيب، ما لانك لازم خاين. تتعود. لا، هي أنا عم اسمها باكل خيانة أكل بي. جيم. يا جماعة شوفوا خيانة. ازعجوني، ما عم بقدر اصور. اسمها خيانة ولا ما اسمها خيانة؟ اسمها خيانة. اسمها اي خيانة. شيء بس مشان انا مرة. طلعت من النادي والله يا جماعة، أنا ورحت بسحب اكلت. بس هي خيانة والله. اكلت بالسيارة، اكل جيم، ما حتاكلي. تخون، انت عم تخوني. بس ما حتاكلي. عم تخوني. ليش عم تخوني؟ عم تاكل بدوني؟ الله يسامحك. بس هلا رح تاكل غصبا عنك، انا ما خلص. مستحيل. والله بدك بزعل بزعل. طلعوا والله هيك هون الاكل، ما عم بقدر اشرب لاول بدك مرة أنا تاكل. هيك. بدك تاكل ما خلص. شو اذا اكلت اكل diet لشو مبزوط؟ اكلت زيادة. اكلت زيادة. خيانة يعني، خيانة double، خيانة مو عادية double. Okay يا جماعة، بعد ما خلصت شعري وصرت مدلل البيت، بيسان، طلعنا مع بيسان ومحمود ويعني طلع wow. فأنا قررت هلا نجاوب على أسئلة العالم سألينا امبارح. يلا. خلينا نجاوب. يلا. خلص. يلا. يعني مثل واجب عامله. واجب. واجب لازم نجاوب. يا جماعة اسم أغنية بيسان مثل الأميرة. مثل الأميرة، مثل يا غبي. ما عم صور، ما عم صور. عن جد؟ Okay. هلا رح صور. Okay يا جماعة، السؤال هو كم عمرك؟ انتو عمري يا جماعة. كبرانة يا شو حيوانة، شو حيوانة هالبنت. تعالوا هيك شو كاندي. بده يطولها من ورا؟ ليك وين هاي يا جماعة؟ وينها وينها؟ ليك. بعد لي بطولة. طولية، طولي لنا اياها. رجعت لورا أكثر؟ بعدي بعدي بلكي بطولة أنا، بعدي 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 بلكي. إيه إيه انتبهي. يا ويلي، بسم الله بسم الله. هاي المراية إذا وقعت علينا بتقتلنا. لك شو حلو، ليك ليك وينها، ليك ليك وينها. واضح بيسان ما عم تقدر تلمسها. يا متبعد. ارجع ارجع بعدي بعدي، أنا بطولة، بعدي بعدي. راحت لهنيك الكلبة. راحت بعدت. لهون صار. شوف يا طيب شو بدنا نعمل معك يا كاندي؟ ايه ايه ايه، مد ايدك مد ايدك. محمد وش تسوي وانت زهقان؟ صراحة نوم، أكل، نادي. ايوه شوف كفو. هي ما بتهرب، بس هي بتلعب، هي ما لعب. هاي لعب والله العظيم. عن هاللعب. تلعب ما معنا. تلعب، ما تمزح المزح معنا. يعني في شبه، هو هي عندها انف وانا عندي انف، هذا الشبه. وعيون، وانت هي عندها عيون.